انا داوي على انس، اش غادي دير؟ اش غادي دير؟ كذبت، راه formation محطوطة فاشله، شنو غادي دير؟ ديتي للدراري، وشوف المشكلة الدراري صحابك عايقين بك، الدراري اللي معروفين في الويب هضرت معاهم appel عايقين بك شنو درتي. كنهضر معاك انت شخصيا مزيانه، انا كنسمي ما كنخافش، شنو غديني؟ ما غتربحنيش في المحكمة، حيتاش داكشي اللي درتي هو اللي قلت وكلشي عارفه. عرفتي صحابك عارفينها، عرفتي وليتي ضحكه. formation ويلي ويلي تحط formation فاشلة ويلي ويلي الدراري. المهم خليوني ما نهضرش في هادشي تنسالي اللايفات ان شاء الله ويكونوا ناجحين. دا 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 لا بلا ما تقولوا لي بركة الدراري، انا راه عارف الحدود ديالي وعارف كل شيء، وما كنخاف من حتى واحد، وما كنخاف لا من الدعاوي لا من المحاكم لا والو. علاش؟ حيتاش ما كذبتش ما سبيتش، اصلا ما كنيتش، يلاه ما كنيتش وما سبيتش، وقلت الحقيقة اللي عارفها كلشي. الناس اللي مازال ما عارفينهاش هما الناس اللي مصيدين. اش غادي دير؟ ال case study راه باقية كاينه في يوتيوب، الا ما تيقتونيش سيروا شوفوا ال case study وقولوا لي واش فاشلة ولا ما فاشلاش. المهم خليونا نرجعوا لل PC. شباب storage ها هو بيوتي ويدم فينا keep file، ها هو قد لينا ال document الجديد ديالنا. بيوتي 180 IQ، شتيهم كيفاش عاود 180 IQ تيبان لكم l'écran ياك. brand messaging COD ops upsell okay يلا سير. الجمال ينمو من الداخل. 22 اللي عندها الشعر وكذا وكذا وكذا. ناما هي السعودي كذا حلال، كذا dermatologist clinical dose ingredients Saudi woman حلال. المهم بزاف ديال الهضرة. brand voice the product line تان product one، جذور اقوى، شعر اكتف من الداخل. فين هو السمية ديال ال produit؟ راه قلت لك كيفاش تسمي ال produit.